يا ابن الحسن إن شاء الله بأميده ظهور آغا إمام الزمان دعاء يند بزر الدماغ مصباحان دل زمزم بجم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وسلم تسليما اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاء في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شردت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها فشرتوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العلي والثناء الجليل وأهبطت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفدتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا ووزيرا وبعض أولدته من غير أب وأتيته البينات وأيدته بروح القدس وكل شرعت له شريعا ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك ولئلا يزول الحق عن مقده ويغلب الباطل على أهله ويقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخضع إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكان كما التجبته سيد من خلقته
وصفوة من اصطفيته وأفضل من اشتبيته وأكرم من اعتمدته قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوتأته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وعرجت بروحه إلى سمائك وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقه ثم نسرته بالرعب وحففته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك ووعدته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن بوأته مبوأ صدق من أهله وجعلت له ولي ولهم أفضل بيت وذع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم ظالما والاه وعادما عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وصائر الناس من شجر شتى وأحله محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين وأحل له من مسجده ما حل له وسد الأبواب إلا بابا ثم أودع علمه وحكمته فقال أنا مدين
العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووسيي ووارثي، لحمك لحمي ودمك من دمي، وسلمك سلمي وحربك حرمي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي، وأنت غدا على الحوض خليفتي، وأنت تقضي ديني وتنجز عظاتي، وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة وهم جيراني، ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي، وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى، وحبل الله المتين وصراطه المستقيم. لا يسبق بقرابة في رحيم، ولا بسابقة في دين، ولا يلحق في منقبة من مناقبه، يحذو حذو الرسول صلى الله عليهما وآلهما، ويقاتل على التأبيل، ولا تأخذه في الله لومة لائم، قد وتر فيه سناديد العرب، وقتل أبطالهم وناوش ذؤبانهم، فأودع قلوبهم أحقابا بدرية وخيبرية وحنينية وغيرهن، فأضبد على عداوتي وأكبد على منابذتي، حتى قتل الناكسين والقاسطين والمارقين، ولما قضى نحبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين، لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله. في الهادين بعد الهادين، والأمة مصرة على مقته، مجتمعة على قطيعة رحمه وإقصاء ولده، إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيه، فقتل من قتل، وصبي من صبي، وأقصي من أقصي، وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة. إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده، والعاقبة للمتقين. وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم. فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون
فليندم النادمون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون. رسول الله يفق برحلة رقبنا مظلوم يا أهل بيت أغصون سنة زهر سنة مسجد مهرايا بين الشهيد بيس سنة يا الزندان كنين عتابنا مصيبة مبتلى يا خيام فاطمة قدري پیغمبر خدا يرقبنا زهرايك اگر ظلمة من سفنا امير المؤمنين كظلم تجمنا حسن مجتبى كظلم تجمنا حسين سيد الشهداء كظلم تجمنا أولاد حسين كظلم فقت منا أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادقا بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله التي لا تخلو من عذرة الهادية أين المعد لقد إدابر الظلمة أين المنتظر لإقامة العمد والعباد أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده أين محيي معالم دين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين هادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين حاسد فروغ الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين قاطع حبائل الكذب والافتراء أين مبيد العتاة والمردى أين مستأصل أهل العناد والتضليل والإلحاد أين معذ الأولياء ومضل الأعداء أين
الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمس الصلاح والرضا؟ أين طالب بضحول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين طالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين طالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى؟ أين المضطر الذي يجاب إذا دعا؟ پریشان حالت کن التماس دعا در کن بیماریت کن إن شاء الله دي فقرات كن زمزم بوز. أين المضطر الذي يجاب إذا دعا؟ لپریشان حال يتكني اسكت لينكني مولا قاريو. أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى؟ بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والحفاظ. نشسرغنا ربيك اسكر يا مولا يا ابن سادة المقربين يا ابن النجباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين يا ابن خيرة المهذبين يا ابن الغطارفة الأجبين يا ابن الأطائب المطهرين يا ابن الخصارمة المنتجبين يا ابن القماقمة الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن البدور المنيرة يا ابن السرج المضيئة يا ابن الشهب الثاقبة يا ابن الأنجم الزاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن الأعلام اللائحة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم المأثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابغات يا ابن طه والمحكمات يا ابن ياسين والزاريات يا ابن الطور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ذنوبا واقترابا من العلي الأعلى. ليت شعري أين استقرت بك النبات كاش نشان يتزبنا مولاي رنقار الشخص يتزربو نجزير على فرياد بوك مولا بل أي أرض تقلك أوسرا
سكتك يا راجل سيد مولاي أبي رضا وغيرها أمضي طوال عزيز علي أن أرى الخير ولا ترى نتبع الصوزين مولانا درس دلدل الباشر الصوزين مولا خداي مخلوق قام يميقلتهم دم يراتهم ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى عزيز علي أن تحيط بك دوني البلوى ولا ينالك مني ضجيج ولا شكوى بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا أشكر بس مولاي يرانا جميغا توما مدمونا جانا تغرين مد مولا بنفسي أنت من نازح ما نزح عنا بنفسي أنت أمنية شائق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرا فحنا بنفسي أنت من عقيد عز لا يسامى بنفسي أنت من أثيل مجد لا يجارى بنفسي أنت من تراد نعم لا تضاهى بنفسي أنت من نظيف شرف لا يصار إلى متى أحاضر فيك يا مولا وإلى متى وأي خطاب أسبر فيه وأي نجوى عزيز علي أن أجاب دونك وأناغى عزيز علي أن أبكيك ويخضرك الورايا عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى هل من معين فأطيل معه العبيل والبكاء هل من جزوع فأساعد جزعه إلى خلاق هل قد يد عينان فساعدتها عيني على القضاء هل إليك يا ابن أحمد السبيل فتلقاه هل يتصل يومنا منك بعدد فنحظى متى نرد مناهلك الربية فنروى متى ننتقع من عذب مائك فقد طال السدوى متى نغاديك ونرابحك فنقر عينا متى ترانا ونرى مولاي رانا متوجين مولاي وقد نشرت لواء النسر ترى أترانا نحف بك وأنت تعم الملأ وقد ملأت الأرض عدلا دي دنياك بعدلك نفسك مولاه وأذقت عداك هوانا وإقابا وأبرت العتاة وجحدت الحق وقطعت دابر المتكبرين وجثست وصول الظالمين خدايا مولاي في أقمد دنياك بقسكته ظلمنا حقنا سركجنا منكر كل ختم بس عدل بالقرار بس لنا نجزر ونحن نقول
الحمد لله رب العالمين. يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان، مؤمنين مؤمنات كنز التماس دعاء زرسد ان شاء الله. تمام حاجة من دان كن حاجة رباي فرس بالخصوص كمؤمن مؤمنة مسترب مارك يدنا ان شاء الله. بمال كن شفاء مينا گرفتار يدكن كن مينا ان شاء الله. ايام فاطمين ذكر التوسل بدمن يدي اموات كن بالخصوص دي مركز مؤسسين علماء مبلغين خدمتكار كن فرس ان شاء الله. مؤمنين ملتمسين قوم فرس زهراء يا مرزي بارگاهن وتوسل بيت ايام فاطميين دري روز جمعين امام حسين زيارة جغين من يرنقنا قال كن مولا صاحب الزمان نقرق سيد آقا جركم الله يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يريبك زهراء مصيبتي يرى لتسوية زرد مولاي. أولين مظلومي عالم رسول خداي في قدس سفارش بس أمت كله نبا ما جاني چند پایین ہے نی زهرا پنیس نی لونگنه نی میگاد پما چجا نی میگاد پما چجا نی میگیر گلماین ہے اما یه وقت جلب رسول خدای قبر چوز مرد با رسول سفارش بس بموز مرساتا مشروبا سبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام سرنا لياليا بابا يرقبنا يكدسك ظلم فوق دسك مصيبة فوق بابا يكفوق من مصيبة كنا قرني ميدي صنصافي كفوقنا توب تجايات بابا يريزدو تنيات وينترنا من زهرا شمال لقيت يري دم بين تنيما زهرا ترسي فوقت سلام حسنين زينب شميك كفيد في غردون هاي مرتزا زهراء نبيون دم سمسر زس نسا بهشتنو بدنا تديري منو مصطفى زهراء خدنا تود يرمينو يميد له مصطفى زهراء رسول أجر رسالة قريب مولدرين چتاس
أمة پیغمبری اهل بیت کل اجر رسالت لچتاس پیغمبری بما چچا چتاس رسول اجر رسالت خری بمول دیری متاس امت سی ننگ لبیاس ادا इंशाअल्लाह बहक ज़हरा तमाम हाजत मन गुनगाम लक़वन गिन ललने रानसी हाजात कुन मद्द नजर जख्स गुनहगार गुनाह कुन मग़फ़िरत मीना मुआद कुन रहमत मीना बिलख़ुसूस बीमार कुन शिफा यमीना अल्लाहुम्मा अंत कश्शाफुल कर्ब वल बलवा وإليك استعدى فبعندك العدوى وأنت الرب الآخرة والدنيا فأغث يا غياث المستغيثين حاجة من قام لقن لنا يا غياث جزاكم الله يا غياث وبيدك المبتلى واري سيده يا شديد القوى وعزل عنه بالأسى والجوى وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجعى والمنتهى اللهم ونحن عبيدك التائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا عصمة وملاذا وأقمته لنا قواما ومعاذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغه منا تحية وسلاما يعني خدایا اچھ سلام و درود کو امام زمان بارگاہ فرج جزرنے وزدنا بذلك يا رب اكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وعلى من اصطفيت من آبائه البررة وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لأحدنا ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها اللهم واقم به الحق وأدحز به الباطل بس جمعية ما شاء الله آمين زرجل وأذل به أولياءك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه واجعلنا ممن يأخذ بهجزتهم ويمكث في ظلهم وإنا على تأدية حقوقه إليه والاشتعاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولة وذنوبنا به مغفورة ودعاءنا به مستجابة واجعل أرزاقنا به مبسوطة وهمومنا به مكفية وحوائجنا به مقضية وأقبل إلينا بوجهك الكريم
واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكأسي وبيدي ريان ربيا حنيئا صائغا لا ظمأ بعده يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.